آخر الأخبار، أوباما يشعل مواقع التواصل الاجتماعي ويقول أكو كائنات فضائية. ما أعرف منو قناعة يفضفض لنا بهالسنة القشرة هاي، على أساس يعني إحنا ناقصين، ويقولوا إن هم ما موجودين بمنطقة 51. واللي ما يعرف، منطقة 51 هي منشأة عسكرية سرية، يقولون أكو جواها كائنات فضائية وحطام مال مركبات فضائية وكذا. أحس الموضوع صحيح بس ما عندي دليل. عضو بدولة القانون يقول لك هواي دول توسطت يم دونالد حتى نوري يصير رئيس وزراء، وأول هاي الدول هي الإمارات. ويقول انه القائم بالاعمال الامريكي قال لهم امضوا بالعجله مالتكم. صحيح، هي كانت امضوا بالعجله مالتكم. دونالد ونتن اتفقوا على انه يقللون الصادرات النفطية اللي تروح من ايران للصين، وهذا الشيء راح يدمر اقتصاد ايران، لانه اكثر من 80% من صادراتهم النفطية تروح للصين. يعني ممكن هذا الشيء معناها اكو اتفاق قريب. العالم هالقد مركزه بسالفة ايران وامريكا، اجا واحد ضحك على هذولي وقال لهم ايران ضربت، وخلى طشارهم ماله والي وخرب عليهم ام السفره، ولو كانوا متابعين اخباري ما كان صار بيهم هيك.